السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. يعني ان شاء الله بغيت ندير واحد الطاجين بالخضر وبغيت نشاركو معكم. هاد الطاجين هذا كنحتاجو ليه اللحم او الدجاج، يعني القياس اللي بغيتو نتوما. انا عندي هنا نص ديال الدجاجه، يعني كيلو. هنا عندي جوج حبات ديال الجزر، عندي واحد مطيشه وحده، عندي الحامض، ممكن تستعمل الحامض المسير، انا باقي معرفتش غندير هذا الحامض المسير. عندي البطاطا والجلبانه، وعندي واحد حبه ديال الدنجال درت على هذا الشكل، و... وعندي الشيفلور كيف كتشوفوا. وعندي هنا في الطاجين عندي حبه ديال البصله. دابا غندوز للطريقه. ناخذ اول حاجه، غادي ناخذ هي العطريه، غناخذ المعلقه ديال الكركم او الخرقوم البلدي، ناخذ معلقه ديال الفلفله حمراء، ممكن اللي ما بغاش يستعملها ما يستعملهاش، البزاره على حسب الذوق، معلقه صغيره ديال السكينجبير، والملحه حتى هي على حسب الذوق. بالنسبه هنا زعفران، ضمه ديال الزعفران واحد شويه، اللي بغى يستعملو كيبقى اختياري. غادي نستعمل شويه ديال السمن، هذا السمن كيعطي واحد اللذه، واحد المذاق لذيذ. معلقه ديال السمن، هاد السمن هذا مصيبه في الدار، نص معلقه صافي. وغادي نجمع نخلط هاد العطريه كلها بشويه ديال الماء. من بعد ما درت الدجاج هنا، طبعا ناخذ اللحم ديالي اللي رقدتو في العطريه، نديرو بحال هكا، وغادي نستفق منه الخضره. غناخد دابا هاد الجلبانه غندخليها هكا الفوق، غير في الوسط، وناخد الخيزو حتى هو غنديرو على هاد الشكل. الطاجين هذا انا غنطيبو بلدي، غنطيبو على الفاخر، يعني الفاخر تيجي رائع وكيجي المذاق ديالو لذيذ بزاف. بالنسبه للعطريه اللي بقات ليا ها هي، دابا انا نخويها غير في الجناب، ما ناش نخويها من الفوق. شويه ديال السمن ما دابش، هكا صافي. وغنخوي هاد العطريه ديالي من الفوق. الفخر ديالنا ها هو وجد. ندير شويه زيت البلديه من الفوق صافي. دابا غنغطيه وغنخليه يطيب على خاطر. هانتوما كتشوفوا العافيه كيف كتشوفوا. نتلاقاو ان شاء الله من بعد ما يطيب. ها هو الطاجين ديالنا كيف كتشوفوا. ها هو طاب على خاطرو كيجي.
انا زدت هنايا خبيطه ديال القزبر والمعدنوس، وجدت واحد جوج دريسات ديال الثومه حيت ما درتهمش، ممكن نتوما تحكوهم. وكنتمنى الطاجين ديال اليوم يعجبكم. اذا عجبكم الطاجين ديال اليوم ديروا جيم وبارطاجيوه وشاركوا معايا في القناه ديالي باش يوصلكم كل جديد. كنتمنى تجربوه وتقولوا لي الراي ديالكم، تخليوه لي في التعليقات، واللي عنده شي اقتراح او اسئله ممكن يخلي لي في الاقتراحات. وشكرا بزاف، شكرا كاع الناس اللي كيدعموني وكاع الناس اللي مابونين معايا، كنشكرهم بزاف بزاف اللي كيتابعوني كيشجعوني باش ان شاء الله نزيد نعطي المزيد. كنشكرهم بزاف بزاف بزاف، وبصحه وراحه.